السلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. هذا فيديو اخر فيديو بالنسبة يعني كي روحت البلاد. هنا راني في l'aéroport، المطار هواري بومدين. كما راكم تشوفوا هنا هزينا les valises باش يعني ندخلوا للمطار. هنا كانت الساعة حوالي 12. شوفوا يعني الله يبارك كان بزاف غاشي، وحنا ال vol تاعنا يعني à 14. وهنا بعد ما فتنا l'embarquement مع هذاك ودخلنا هنا الحوانت، يعني كما تعرفوا كاين بزاف صوالح في l'aéroport. وهنا شرينا التمر، يعني شريت التمر ليا وشريت التمر للشيخي. وهنا كاين حوانت تاني مغلوقين، دوك تشوفوا يعني اللي حابة تشري حاجة تديها هنايا. يعني صراحة الاسعار راهي كيف كيف في الحانوت، يا ربي بيناتهم 2000 ولا 3000. هنا تاني نشوفوا الحلوة الجزائرية، يعني كل الحلويات هنايا راهي ب15,000 للحبه و20,000 للحبه، وتاني كاين 12,000، يعني ça dépend. يعني هنا كامل يعني مدايره باللوز. انا يعني ما شريتش parce que ماما عطات لي يعني boîte. شوفوا هنا تاني كاين boîte هادو 220 قال لي، يعني كاين كل نوع. شوفوا كاين النقاش، كاين الغريبيه، كاين كلش. وهنا دوكا رانا داخلين للطياره. يعني نقول جميع واحد يعني شكرا لزيارتكم، يعني نقول يعني شكون يعني اللي بعث لي message وسقسى عليا. ان شاء الله العام الجاي ولا حيانا ربي ولا كتب ربي نعاود نولي ان شاء الله. هنا شوفوا يعني دوك تبدا تقلع يعني الطيارة. voilà راهي تقلع بالعقل، ربي يسهل ان شاء الله. يعني لحقنا يعني بخير وعلى خير الحمد لله على كل حال. إيه دوك نوري لكم يعني واش شريت كامل في البلاد واش جبت معايا. هاهم ليك البنات. هنا جبت شوية صوالح تاع كاطو، جبت شوية les caissettes، جبت هادو les arômes تاني كما تعرفوا. حنا يعني عندنا les caissettes بصح ما عندناش الاشكال هاك les modèles تاع المقروط ولا تاع البقلاوه. هنا جبت هادو تاني عجبوني، لقيتهم يعني ديال الحلوة، يعني هادو ما تقدريش تاكليهم غير juste la décoration. شريت 15,000 ال boîte وفيها 12 حبه. انا شريت les arômes، شريت cassis، شريت noix de coco، يعني كل parce que عندي تاني déjà، ولكن زدت شريت تاني. وانا العطر الكراميل تاني، وشريت هذه la pâte تاع crunchy، يعني لقيت كامل يديروها في الحلويات. انا مازال ما جربتهاش، ولكن ان شاء الله نجربها وندير معاكم حلوة. وهنا التمر كي قلت لكم شريت التمر ليا وشيخي كما تعرفوا. شريت تاني مقطفه، شريت يعني بزاف صوالح. هنا شريت جومبو. يعني راكم تشوفوا بلا ما نهضروا معاكم. هنا شريت ثاني تاع البنات، خاصة البنات. وشريت هذا ال moule ثاني عجبني الموديل تاعو بزاف عجبني، ان شاء الله ندير معاكم الوصفة. وشريت هذا ثاني décoration. وهادو تاع رمضان كريم. وهذا ثاني تاع التمر. هذا ما كان شريت هاد الحلوة للولاد، هذا ما كان. هذا واش شريت البنات، ما حبيتش بزاف نكثر، يعني كاين بزاف صوالح عندي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جديدة. سلام.